هسه غير يعوفون الواحد يفطر براحته، يعني ويا الفطور. يوم هاي ام توفيق جيراننا جابت لنا كبه. يا عيني، حط لها تمرات بالماعون وانطيها اياها، خطيه تستاهل. صار. غالي علي يا ام توفيق. يوم هاي ام توفيق جابت لنا مرقة بامية. خطيه يا عيني، حط لها شوية هيك الشوربه، كاسه شوربة وانطيها اياها، لا خطيه لا توديها فارغة. صار. شلون اليوم؟ هذا تشريب لحم. ودي لها باقة كراز. لا مسختها ام توفيق، انا افتح الباب. ام توفيق خسوتيها بلا ملح. والله انت ما يغزر بيك الزاد والملح، كل شوية دازت لك طبق رئيسي وانت تدزي لي اطباق جانبيه، المنظمة الضمة ما تقولي لي. وانت حاطه خشمك ببيتي، ام نفس الدنيا لا تصدق ما تستحي. والله انت اللي ما تستحين، كوم حجار ولا حجار، راح اعرض بيتي للبيع حتى تخلص من هالشكولات. ايه قولوا هالاخبار الزينة، وانا اول وحده اشتري واشبط قلاقلش بالشارع. اي طبعا تشتري بزود ابنك راقص وبنتك دايحه بلايفات التيك توك. قصتها انت راقص وانت دايحه بلايفات التيك توك. الله لا يعطيك ان شاء الله، حركتي دمي، طلعت الفطوس علينا، قلت غالي علي يا ام توفيق.